السلام الله عليكم الاخوان. المهم باش ما نطولوش عليكم، فحال اللي كتعرفوا، فحال اللي كنعرفوا كاملين، بين هذا المعدي هذا اللي كان في سبته غبر هو وحلوفة بريسيبي، غبر واحد الغبرة اللي ما تصوراش. حلوفه قال لك اسيدي كاين في اسبانيا، هارب في شي مدينة في اسبانيا. دابا نجيب لكم فاين بالضبط، وغادي نجيب لكم حتى بلاصة باش ان شاء الله خوتنا اللي تما اللي في الديار الاوروبية يتكلفوا يقوموا بالواجب، حيت عندنا ناس الحمد لله كتجيها النفس على وليدات البلاد وعلى خوتهم المغاربه، ما غاديش يزكلوا كاع حلوفه فين ما مشيتي وفين ما كنتي. المهم باش ما نخرجوش على الموضوع، هاد خانا هذا كيتداولوا في الصحف الاسبانية غير البارح واليوم باللي السيد لقاوه مقتول في شي بلاصة في مدينة سبته. واش كاين هادشي ولا لا؟ الله اعلم. كنتمناو من الناس يبارطاجيو هاد الفيديو ويوصل الناس اللي في سبته يعطيونا المعلومات واش هادشي vrai ولا لا. وهادشي هذا اللي كنقول لكم الاخوان كتبع عليه حتى الصحافة المغربيه، ماشي غير انا ولا الصحافة الاسبانية، حتى الصحافة المغرب كتبع على هادشي هذا. قال لك تم اختفاء هذا الشخص منذ تداول الفيديو الذي تم الاعتداء فيه على المهاجرين المغاربه، وبعد ذلك تم الإلقاء على جثته في مكان ما في مدينة سبتة. وهاد بلاصة قال لك شي خندق بريسيبي. واش هادشي vrai ولا ماشي vrai؟ الله اعلم الرجولة. ولكن اذا كان vrai فراه اذا وصلت انا هاد الدرجة هادي فلا اله الا الله، فلا اله الا الله. الواحد ظهر انا ويعز عليا، ما نكذبش عليكم، اذا كانت تقتل بسبة ديك الفيديو اللي ظهر فيه فراه انا وغادي يعز عليا بالرجولة. ها المشكل، ما دار حتى شي لعبة، ما قتل ما ضرب واحد، لحقو بجوج الضربات وهو كيسب ورجع في حاله. من ديك النهار ما زاد الظهر. فراه اذا كان مات الله يرحمه، اذا كان باقي عايش الله يحفظه، حيتاش اللي غادي تشوفو ما يشوفو حتى شي واحد اخر في حاله، لا هو ولا حلوفه. حلوفه كثار جبد السلاح، هذا بعدا جبد بورا خرج جبد السلاح، وواحد غا هضر في فيديو تعقد. خليكم مع الفيديو. السلام عليكم، واش الاخوان كلشي بخير؟ هذه صحيحه، كنتمناو تكونوا بخير وعلى خير. المهم باش ما نطولوش عليكم الاخوان، افعال اللي كنعرفوا انا ماشي بزاف، غير البارح في الليل هاد الايامات دخلت عندي واحد خيتي بس كتهضر لي، كتقول لي انت كتعمل فتنة من عائلة خالتي، ما يدخلش لتطوان وكذا وكذا، وكتقول فين ساكنين وغادي نعملوا لك ال déclaration ديال التشهير وما نعرف شنو هو. هادي العائلة د الاخت ولا خالته ولا ما نعرف ديال البيكاس، هاد خانه اللي في التصويره. البارح شي واحد كيعيط بها privé، انا نوريكم دابا العيطات فوقاش كانوا، شي 2 ولا 1:30 الليل. شنو كيقول لي؟ hermano انا تطواني ديالكم، فهمتيني، وانا ساكن غير في الثانية الرمال، واش فهمتي؟ وهذاك اللي هدرتي عليه في ديك الفيديو عملتي لهم مشاكل مع الدراري الحومه طنجاوه ومع الدراري الثانية الرمال ومع كدا. بالرجوله عاد تجي لك شي زنقه خاوية بربي ما كتصفيش كدا، غنعمل لك غنتقرك هادشي كامل ها في شي زنقه ما كتصفيش. انا تجيب الدين ديالك في الزنقة كتصفي وما نرحمكش، ندوخ معاك الركب. اسمع، خلاك ما كنريشو جداد حتى كنقيدو لهم. اخاي ما عملنا فيديو عليه وقلنا فين كيسكن وشنو المعطيات اللي دايرين به كاملين، حتى كنا عارفين شنو كنعملو وعلاش داخلين وعلاش قادين، باش تكون عارف. مرحبا بك في اي ساعه، زنقه خاوية كتصفي ما كتصفيش ما عندناش شي مشكل. وهذيك اللي دخلت هاد الايامات الله يعاون الله يسهل عليها، هذيك ما قالت حتى شي حاجه، قالت تمشي للمخزن. بالعكس كنحترم الراي ديالها، مشي للمخزن، هز فيديو ديه للمخزن، خذ لي الراحة براحتك، ما كنجبروش المشكل. الحاجة الثانية البيكاس، حنا هضرنا على الدين ديال ماه ولا على الدين د باباه، حيتاش هو سبنا كمغاربه كاملين، عليها هضرنا عليه. هو ملي سب المغاربه، ما قالش عائلتي ولا ماشي عائلتي، ما قالش المغاربة الا عائلتي. يعني دابا انت الدين ديالك كاين اللي عيطتي البارح وراه سبتها في كاين اللي بلا نفس. اولا انت كان خصك تعيط له تقول له شنو داكشي اللي عامل اصاحبي، مسح ديك الفيديو ولا عجبتك الشهره. هو الفيلم ديالو ديك البيكاس، هو واحد الانسان ما كرهش يموت مشهور احسن ما يموت مقهور، من ديك النوع اللي ما كرهتش نعيش مشهور احسن ما نموت مقهور. حيتاش علاش؟ ما عندوش شي حاجة في الاستطاعة ديالو يعملها. انتم كتشوفوا ال concept ديالو كيفاش كان. مراتو كتمشط له، كطرشو، كتعمل له كذا، كتعمل له كذا. علاش؟ باغي غير يتشهر باي طريقه. قول عليه ديوتي، قول عليه كيوري مرتو، قول عليه ماشي راجل، قول عليه. السيد كيضرب جوج ستوري كتبقى تبان له الشهره، كيضرب حبه الريفوتريم كتبقى تبان له، عرفتي، ولا كلشي وطا. السيد ما كرهش يعيش مشهور، وهو ما حقوها لك المغاربه، بالحق الشهرة د الخلعه، مشهور ومخلوع، واش فهمتي؟ مشهور ومخلوع. علاش؟ حيتاش كان rappeur في واحد الوقت ما عطاتوشي صوتو، ماشي د الراب. عمل شي فيديو، عمل شي تراكات، ما كاين والو، لا علاقه، ما تسوق له حتى شي واحد، ما حاشاها له حتى شي واحد. السيد جات هاد الهجمه، قال راه نتشهر بالتيك توك، راه نتشهر. كيفاش غنتشهر؟ غنسب المغاربه. دابا بلاتي، دخلت عليك بالله اختي ولا اخاي اللي عيطتي البارح، حنا ما نمشيوش بعادي. دابا انا عملت له الفتنة على ديك الفيديو. ملي عملت الفيديو قلت فيه كدا وكنعرفك فين كتكون بلاصة فلانيه، وشهرت بالبلاصه ولا بالدار، ولا مثلا نقولوا كاع عساسين عليها سيدي، ياك؟ هو ملي عمل الفيديو على المغاربة وبوطا مارويكوس وكذا، وكيسب في المغاربة وكيقول المغاربة غير باسورات، غير كذا، ما خصهمش يدخلوا لسبته، هذاك ماشي تحريض على الاسبانيول على المغاربه؟ هذاك بيدو راه تحريض اسبانيول على المغاربه. اما دابا ديك الناس اللي عامل فيهم الخير، اربعة براس صغارين معاه في الدار، هذوك العائلة ديالو، فاميليا ديالو. والبارح جا الخبر بال détail، هذوك الفاميليا ديالو اللي عطيهم بلاي ستيشن وعامل معاهم كذا وكذا، هذوك الفاميليا ديالو. وجوج دراري اللي تضربوا في الجولف، هذوك حتى هما فاميليا ديالو. واللي كينعسوا في السطح كيخلصوا 200 درهم للواحد في الليله. الله يرضى عليك، اش من خير عامل اصاحبي؟ الخير طلع عائلتك انت. الحاجة الوحيدة اللي عاملها هي كتستف ساعة ساعة بنادم في الدروبه، ما يبقاش يحيح، ما يعملش المشاكل. عملت شي لعبه يا اخي شنو؟ ما عملتي والو حتى لعبه. طلقها تسرح محمق لنا الكروسه ديالنا وصافي. من ناحية ديك العشير اللي عيط البارح، كنقول لك سير الله ينعل امك وراجلها، فهمتي؟ في اي ساعة بغيتيني مرحبا، نمره واتساب انا عامله في القناه، مرحبا بك في اي دقيقة وفي اي ساعه. في الدرب ما كيصفيش، في الدرب كيصفي اللي عجبك. انا كيعجبني الدروبه كيصفي، واخا باش ملي كيدخل الشحط على بنادم كيجري، فهمتي اللقطه؟ تقول الدرب ما كيصفيش، زعما حنا القطوطون. الله يرضى عليك اسي، والله يرضى عليك، تثبت معنا، ما تخليش في الحساب. ونهار اخر عيطتي عيطتي، وفي ديك الساعة كون قد ياك. الحمد لله. شنو قلت لك؟ هذا تلقى الطايره والنازله الخاوله. فيا النعاس دابا، خليني نعس الله يرحم يما. كدا كنتي مقرقب، مشيت تقرقب على شي واحد اخر. بغيتي شي حاجة مرحبا بك دابا في هاد الساعات. ما كاين والو، داوي انا صح، خواوي دواوي الصح. الله يرضى عليك، كنتوضا كنعدل الفيديو.